اليوم ميمتي ودتنا براس علوش. شوفوا ما شاء الله تبارك الله عكل بنا. شوفوا يا جماعة، صدقوني حاجة عالمية. شوفوا كيفاش طايب طايب هبزة ذايب ذوبان الراس، ما شاء الله تبارك الله، ذايب ذوبان. شوفوا بسم الله تبارك الله، بسم الله، حاجة عالمية يا جماعة. شنو طيبت معاها ميمتي؟ طيبت معاه كسكسي بالبسباس. كان تحبوا على الوصفة متاعو كتبوا لنا في تعليق تنهبط لكم الوصفة متاع الكسكسي بالبسباس، معاه الزيتون الأخضر الساحلي والفلفل الملاحي الفلفل المسير. تحبوا على وصفة زادة الراس هذايا اكتبوا لنا في تعليق تنهبط لكم الفيديو كامل. ما شاء الله تبارك الله، يعطيك الصحة.